ورد حديث عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أربع من أعطيهن فقد أعطي خير الدنيا والآخرة: قلبا شاكرا، ولسانا ذاكرا، وبدنا على البلاء صابرا، وزوجة لا تبغيه خونا في نفسها ولا ماله. قال الهيثمي في مجمع الزوائد: رواه الطبراني ورجاله رجال الصحيح.